السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنشوفو صحيح الكرجي على التمرين هذا. دونك بعد ما شفنا هاد السيري هادي وهاد السيري هادي صحيح ديالها الكرجي ديالها، دونك غنشوفو هاد ليكسيرسيس هداك. رغم أول حاجة دونك قالك فيغيفي كو 0,1 x1 plus x au carré تي x إذا n racine de x. Alors دونك الزاوية عندنا 0 ياك x 1 plus x au carré تي x ياك مزيان. دونك أول حاجة دونك غتفكرو فيها هي فراكسيون راسيونال. دونك نقولك هادي راه ساهلة بلا ما تفكر دوك الخطوات ديال فراكسيون راسيونال، يعني راه ساهلة، هادي ساهلة التحقيق. دونك شوف راه كتبان لك اكس او كاري دونك نضربو جوج ونقسمو على جوج، مزيان ساهل. دونك هي ان سور دو زيرو ان. دونك فيما تبان لك يعني انا هنا زعما راه شي حاجة يعني التيريفي هنا الفونكسيون ديال التيريفي هنا، يعني الفونكسيون ولا التيريفي ديالها، يعني بلا ما نحتاجو نفكرو في فراكسيون راسيونال لي زيتاب ديالو لي تابعينو، يعني شحال ياك. دونك جوج اكس 1 بلس اكس او كاري دي اكس ياك. الوغ شوف دونك هدا باين عطينا هي ان سور دو اي لا فالور ابسولي 1 بلس اكس او كاري، ضروري لا فالور ابسولي ياك 0 1. دونك عطيني اش هي ان سور دو لا فالور، دونك نعوض دونك عطيني هي ال جوج و ال دونك هادي سي 0 عطيني هي ال دو. الوغ عطيني هي ال دو ان سور دو اللي هي بطبيعة الحال ال دو راسين دو. دونك حنا دابا فيريفينا هاد الحاجة هادي. دونك ندوزو الشق الثاني ديال التمرين اللي هو اون ديدويغ لا ليميت دو لا سويد او ال ديفيني باغ، يعني فيما تشوف هاد اون ديدويغ هادي، فيما تشوف اون ديدويغ يعني مما سبق، يعني الخرج هادي بزاف الخرج هادي هو لابد نتلاقاو شي حاجة بحال هكا، شي حاجة فعل، يعني ما غاديش نكملو السؤال لابد نتلاقاو شي حاجة ياك. اش اللي كنستنتجو؟ دونك نحاولو نكوبو هادي هنا. دونك عندنا او لي ان ايكال اش، دونك كا ايكال ان بلس كا ان كا كاري بلس ان كاري ان سوبيريور ايكال ان، مزيان. دونك نحاول دابا نخرجها. دونك اول حاجة خاصني نقلب عليها. دونك ايطاب الاولى هي ريشيرش دلتا اكس شنو هي؟ بي موا ا صغر ان. دونك يعني دلتا اكس كتميز بهاد ان هاي، مزيان. دونك يعني خاصني نفاكتوريزي في ان باش تبان لي دلتا اكس هادي شنو هي ياك. دونك كا او كاري كا ايكال ان ياك. دونك شوف هنا نضرب في ان ونقسم على كا سوغ ان، مزيان. وهنا دونك ندير هكا، الو غتعطيني اش. دونك هنا نقسم على ان او كاري، حيت انا ان او كاري و كا كاري، دونك حاجة بديهية انا نقسم على ان او كاري.
عطتني هي ايش؟ اللي هي ان بلس كا او كاري سوغ ان او كاري. دونك تساوي ايش؟ دونك نحاولو نديرو واحد الاختزال هنا. عطتني ايش؟ كا ايكال ان جوسكا ان، دونك ان سوغ ان. دونك خرجت واحد ان سوغ ان هنا. علاش؟ بحيت قلنا دلتا اكس كي دايرة واحد كونستانت. دونك كتولي عندي اش هي كا سوغ ان ان بلس كا كاري سوغ ان او كاري. دونك هادي هي دلتا اكس ديالي ياك كنقلب عليها. الوغ فيما كنشوف ان سوغ ان يعني ديريكتومون لي بور يكونو هما زيرو ان. علاش؟ فرا حيت دلتا اكس ايكالا بي موا ا سوغ ان ياك. الوغ ايكالا ان سوغ ان يعني بي موا ا ايكالا ان، يعني شكون بي ايكالا ان و هادي ايكالا زيرو. الوغ عرفت لي بور شنو هما ياك؟ زيرو ان ياك، زيرو ان عرفتها. الوغ غادي نخليها في الوسط ديالي. الوغ دابا اش ندير؟ اف دو كا سوغ ان ايكالا اف دو اكس، يعني فيما نشوف كا سوغ ان، يعني فيما نشوف كا سوغ ان، فيما نشوف كا سوغ ان نعوضها ب اكس، نعوضها ب اكس. فيما نشوف كا سوغ ان نعوضها ب اكس. الوغ شوف دونك نعاود شحال صبح عندي. دونك هي كا سوغ ان هي نعوضها اكس. دونك ان هي ان بلس اكس او كار. دونك نحل هاد الانتيغرال ديالي هنا ياك. دونك زيرو ان اكس ان بلس اكس او كاري دي اكس. دونك الا شتو راه الانتيغرال هذا هو هذا ياك، هو هذا ياك. دونك نحاول، دونك نيشان ديال اش هذا اش كيساوي هاد القضيه هادي كامله اش كتساوي. هادي هي الين راسين دابخي. دونك الجواب غيكون ديالي واحد. علاش؟ حيت راه دابخي لا كيسيون بريسيدون بخي. دونك هنا حاولنا جاوبنا على هذه الطرق سليمة ياك. دونك نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.